portable desk light. هذا light اللي أنا جرب هذا light. شوف خلي شوف هذا يقدر ركيب هذا قلم يقدر ركيب أوراق أي شيء حق بيت حق مكتب أي مكان يجي شاحن صبا هذا شوف نفسه شكل ما شاء الله حلو هذا يقدر سوي تشينج لايت بعد هذا سوي تاتش شوف يقدر سوي بدل لايت خلي بدل شوف سكر بعدين يبدأ سوي بريس بس هذا نفسه ممتاز هذا شوف شكل ما شاء الله حلو هذا لايت ما شاء الله واجد لايت هذا شوف ممتاز صار كم ما في 5 دينار ما في 3 دينار ما في 4 دينار ما في دينارين نص كم دينارين only 2 KD कमी भी मौजूद महल अल जहरा एंज इलेक्ट्रॉनिक्स या बिलाश